فتحت المذياع أرجو بعض ذكريات تسافر، فسمعت اسمك يتردد يا جزائر. استعرت كل الشموس بداخلي، وصار قلبي مثل بركان ثائر. سمعتهم يقولون: غابت الجزائر. فقلت: كيف يغيب من يرسم الحقائق، والجزائر تهدي العميان حمر الزنابق؟ كيف وفي الجزائر آلاف من العيون ترفع هامات السنابل؟ قالوا: جفت العيون. فقلت: وإن جفت ستبقى أطلالها تسقي المخلفين من البلابل، وترشد في الجبال التيوس والأيائل. دام عزك يا جزائر، دام عزك يا جزائر. في الجزائر جنائن لوز وألف نخلة وقصيدة، والتراب فيها أقدس من سواه، كأنه وحي بل عقيدة. في الجزائر لو لمست الثرى لوجدته رسالة حب أو رصاصة أو أساور شهيدة. في الجزائر شيخ صوفي ورع يتقرفص في حضرته كل مريد ثائر ومريدة، يأخذون فن البقاء عن شيبته، وينسجون من خرقته الأمجاد التليدة. حي الجزائر وأهلها، فمن أجلهم يموت الشاعر وتحيا القصيدة. دام عزك يا جزائر. في الجزائر رجال كأنهم صنوبر عتيق يعانق أبواب السماء، يعلم الغرقد الجبان معنى الحرية والإباء. قومي ترى الطير فوق رؤوسهم، تستلهم من أمجادهم لحن الفناء. فمتى سمعت غصنا يغني فاعلم أنه صوت الجزائر. ثم أجلت بصري فلم أر إلا ابني محمدا، نائما كتاج مرصع موضوع على وساده، يساق إلى الملوك في أبهة، والجزائر أعظم الملوك وأشرف السادة. فهمست في أذنه: يا بني، مثل كل الأنبياء الذين خرقوا نواميس العادة، ومثل كل الفقراء الذين جعلوا من الصبر عبادة، لن أورثك إلا صورة تجمعنا، والجزائر في قلادة. دام عزك يا جزائر، دام عزك يا جزائر.